وحرمة الطاهر ثم الطيب ثم بإبراهيم ثم بالبطال وبالرقية بنية الرسال ثم بزينب وأم كلثوم من يخرج كل وسم مسمام يا ربنا بحرمة النعامر أهني أويس الخرني سابر ثم بجاي عرم وجاي مسروخة المكرم الأواي وبربيه وبجاي الأسود ابن يزيد الصائق الممجد بآمر من عابد الرحمن وبأبي مسلمة الخولان والحسن البصري أبليتها وتقني المكر وحب لي الارتقاء وبأبي هريرة النافي دلال وبصهيب وبحرمة بلال وبأبي الدرداء والمقداد وخالد وبزبير العادي وبالخليفتين سيدي عمر وسيدي علي نبي الأبر هب لي وقايتك بالعناية والأمن والتوفيق والولاية ونزل التأييد وتمكينا وصدق والحسمة واليقين يا ربنا بجاه سيد الكريم وحرمة والقاسم الجميل العلام يا ربنا بجاه سيد الكريم وحرمة والقاسم الجميل العلام وسيدي خارجة وبأبي بكر وعبد الله سيد الدبي وبعبيد الله سيد المناقب وبسليمان أخي المواهب خذنا إليك وجنبا وكلنا سوءا وبوسا وردا يا ربنا ثم بالأربع من الأزواج كن خاديا لنا جميع العلاج بحفصة ميمونة وسينب خديجة عائشة للسجد وبالأئمة بمالك العلي وسافي وأحمد بن عنبلي وبأبي عنيفة ربي دنا
مستقيم وقنا يا ربنا بحرمة المقرب من الملائكة جبريل الأمين وصاحب الأمصار ميكائيل ثم إسرافيل عسرائيل عليهم الصلاة منك أبدا ومنهم منك الردى مسرمدا أجب توسلي بدفي ما يدنا حنا سريحا وبجلب ما يسر وصف سيوف القهر يا سماسي على الذي يحسدنا بالنور وارد جميع كيدي إليه وجل جميع مكري لديه وكن معينا يا مهين كل ما يهيننا على الأمور في الزمن وصف قال من أراد ضرنا قبل وصولهم إلينا ربنا وصليا مع سلام مرتفع على الذي أنوار لا تنقطع والآل والأصحاب أهل النصر ما رمت ربا للورى سلخري فسر بسكين خاب بالبوائق ولد مفاسدي محلايق سادتي باقية عند الجميع وعن جنابي الجمال لا أمين يقود للباقي بلا انتهاء كرم وصير سنتهاء كرم الجلال والإكرام نفع أسايا خاد لي مرامي فرت سقاوة مع الأمراض إلى سوايا لانتهت أهرادي يفر للرداء